الخير عليكم ولا مساء الخير عليكم، كيف كيف في قناة ملكة cuisine. نصلوا على النبي. صحة رمضانكم قاعدتي يا خواتاتي ويا خاوتي. راح نديرو شوربة تقليدية اليوم، voilà القدرة تاع الفخار تاع زمان، voilà تاع الفخار. ندخل داخل اللحم، داخل اللحم نقي شوية من الاخر. عندي شوربة تقليدية، voilà هذه هنا هكذا. هذا les légumes هذه حتى من بعد باش نديرها مشلله. les légumes كاع عندك هنايا، بطاطا، زروديه، كلش هو هنايا، القرعة، كرافس، كلش هو هنايا. ندير تقليدية. زمان ما يديروش الكرافس، انا ديما ندير الكرافس تجي بنينه. voilà غادي نديرها هنايا، هنايا هادو الدوزان تاع اللحم الحلو، اللحم هو الداخل. ندير البصل وزوج سنات الثوم، voilà. Donc c'est des astuces parce que زمان ما كانوش يديروا هكذا les astuces، voilà كنا نديرو غير البصل برك. voilà هكذا الداخل. غنديرها بالبراقه سانطير langue d'oiseau، voilà هيك هيك. Voilà donc هذيك هنايا كانت التوابل، voilà les épices، راس الحانوت، voilà راس الحانوت، كركم، gingembre، الملح، فلفل عكري، والكرويه. هادو كاع راح نديرهم، هادو كاع نديرهم هنايا. قلت لكم راح ندير un morceau تاع الزبدة. ما نحبش ندير السمن، ندير الزبدة تجيني خفيفة. Un morceau de beurre، voilà un morceau de beurre داخل، ونزيد الزيت، نزيد الزيت. ما نقولكمش شحال، mais كل واحد يعني واش يحبها ميدمه. هيا وحده، زوج، ثلاثة، أربعة، parce que اللحم ماشي ميدم، غير ما نحلو كاع الشحم ماشي ميدم. Voilà نحطها فوق النار، نحطها فوق النار ونولي معكم. راني وليت معكم، ماشي ما بريزونطيتكمش تقول الحميصه، ما وريتكمش الحميصه ولا الحميصه باش طايبه نشلها بالطبع ونطيبها وهذا ونوجدها في الفريجيدير. وما وريتكمش ال coriandre حش مقطفه، انا ندير parce que ما وريتوش parce que ما كان داخل ال congélateur. Voilà هاو les coriandres كاتباتو هنايا، parce que علاش ما صبناش، ما كاش ما نديرو لداخل هكذا، نوصل نديرو لداخل. ما بريزونطيتش لكم. دوكا هذيك اللي حندير الخضرة هذه، voilà حندير الخضرة هذه اللي يعني قليت ودرت، راني مرقتها ودرت طوماطيش مصبره مغرفه، ودوك انا راح ندير الخضرة هذه باش تطيب مع داك اللحم هذاك. Voilà voilà هنا نديكم معايا، نديكم معايا. شوف معايا القدرة هنا، هذا البالكون وين نطيب الشياطات ونحط كاع الاخر ديالي، فهمتوني، القدر ديالي tout هذا تاع الداخل نطيب فيه تاع الكوزينة هنا، mais هدايا نطيب فيه هذا نحب الكوزينة تسخن. شوفوا la vue تاعي، شوفوا عندي belle vue هنايا. شوف السميشه راهي، واش نقول لكم، السميشه هايلة راهي. السميشه شابه هكذا. Voilà دوك نغطيها، ولا لا هذا وحده. دوك نغطيها. شوفوا دوك شوفوا واش دايرت لهنايا. كانت عندي غطا تاع طنجره، نحيت لها الغطيوه وحطيتها باش تجي شغل ثقيلة. شوف تجي شغل ثقيلة. هادو طراجري. دوك هادي راح هنايا، راني رايحة نفور فيها هذاك. نفور فيها هذوك les fruits secs، ندير الماء ونردها تغلي. هي ندير فيها الماء ونولي معاكم. راني مرقتها قلت لكم، شوف تاع زمان هذا باش ما تواسلش. درت لها هاد القطيوه هذيا. دوكا ندير فيها الماء ونجيب فيها les fruits secs يفوروا هنايا باش ما يطلقوليش الكحل في واسمو هكذا. ونولي معاكم هنا. درت الحميصه، درت كلشي لداخل القدرة. voilà نولي معاكم. voilà نجيب كاسرونه ولا طنجره، voilà سبقوا les fruits secs داك الساعة، سبقوا les fruits secs. ندير الماء ندير فيها الماء، نرجع ندير فيها الماء قبيلة هذه تاعي. باش نفور هذه. شوفوا دوكا هاي كيله تاع السكر، voilà كيله السكر وعود تاع القرفه. دوك نديرو وهذا نديرو نص ما زهر ونص ما، parce que كيله كاع كيف كيف. voilà نكملو بالماء باش يجي معسل ويجي شباب. entre-temps نعصر القارص قطرة دوكا وقطره من بعد، قطرة دوك وقطره من بعد باش ما تكحليش الحالة. voilà شوف voilà خلات. voilà راني وليت معاكم حباباتي. دوك هاوليك اللحم الحلو طاب، ومن بعد نبريزونتيه لكم. والشوربه هايليك راني راح ندير لها هايليك، راح ندير لها شوية تاع، ما حنش ندير لها كاع هدايا بزاف parce que دابا كنت نتفخ، كون نديرها لها كاع تنتفخ. voilà ندير لها شوية برك parce que بلاش بزاف، تولي كي تاع صحاب البلاد تنفخ وتولي وبعد غير شربه وحدها جنبها هكذاك. ندير لها نار قليله كي تنتفخ راني ومن بعد هايليك هايليك ديك الشوربة واللحم الحلو طاب. هاوليك اللحم الحلو، اللحم الحلو الشوربة هذيك نغطيها ابخي نولي معاكم. استغفر الله. voilà هايليك الشوربة واللحم الحلو كملتهم، سمحوا لي العطلة. voilà صحة فطوركم، ما بقى لي غير نقول لكم صحة فطوركم وصحة سحوركم، ويعطيكم الصحة لا كنتو تتبعوا فيا، وما يعيشكم وما يخليكم ان شاء الله بخير وعلى خير. ونقول لكم السلام، بقاو على خير. Yeah.